من يعني متضررين من التعديلات الاخرانيه في قانون الايجار القديم، وهي فكره الاخلاء. يعني بعد 5 سنين الحكومه طبعا قالت انا مش هنطرد اي ساكن، ولكن من الفنانات، يعني من احنا بنقدم موضوع او قناه بتقدم محتوى فني، فيعني نبيلة عبيد بتقول ان تاريخها كله في شقه في شارع جامعه الدول العربيه. الشقه دي تقريبا الايجار بتاعها ب 20 جنيه، وهي مش قاعده فيها اصلا. يعني لو حتى قانونا، لو القانون ما تعدلش، صاحب الشقه المفروض اساسا يقول إن بما ان ليها شقه تانية يطردها من الشقه دي. ده حسب حتى التعديلات القديمه وحسب القانون القديم من غير ما يتعدل. فهي طالعه تعترف على الهوا ان هي اصلا يعني ان هي مش ساكنه في الشقه. بتقول لك اصل فيها تاريخي وافلامي والصور بتاعتي وحاجتي، ولما بروح هناك، لما تروح تشقر يعني كده على الشقه هناك، بشم فيها ريحه تاريخي وريحه والدتي والكلام ده. يعني فانا عايز اقول لك اساسا اللي انت بتقوليه ده ادانه ليكي. يعني اللي انت بتقوليه ده بيقول ان انت مش قاعده في الشقه وحجزاها كده ب 20 جنيه على الفاضي او ايا كان السعر، وده شيء غلط جدا. من برضو السيدات اللي او الفنانات، منهم الفنانه معتزله، يعني شمس البارودي او شمس الملوك زي ما مسميها نفسها حاليا، بتقول احنا بندفع 2000 جنيه ودي بتقول احنا بندفع 2000 جنيه ودي شقه الزوجيه. يعني مثلا هي برضو شمس البارودي من الناس المستاءة جدا من التعديلات، وتقول ان هي يعني برضو في ايجار قديم غالبا يعني. ويعني كان قبل كده برضو ايه، اتكلمت كتير جدا عن قانون الايجار القديم، وهي دايما بتشير الناس اللي عندها اعتراضات على قانون الايجار القديم وتعديلاته وعلى التعديلات الاخرانيه. يعني لما هي غالبا في شقه ايجار قديم. يعني التعديلات دي بتقول ان بعد 5 سنين الشقق اللي هي موجوده لغرض السكن يعني هتنتهي العلاقه الايجاريه، وقالوا انه هيبقى في تنظيم اخر لشكل العلاقه بين المؤجر والمستاجر، ولسه ما تحددش. يعني بعض الناس بتقول احنا لسه ما نعرفش هيبقى فيها طرد ولا هيبقى فيها ايه، وهي باينه قوي بصراحه ان هيبقى فيها اخلاء على ما اعتقد. يعني لحد ما نشوف بقى. الحكومه طبعا قالت ان هي هتوفر لهم اماكن تانية، اللي طالعه تقول اساسا انها مش شاغله للشقه لكنها عايزه تفضل محافظه عليها عشان تاريخها كله فيها. وطبعا في ناس كتير قالوا لها طب ما عادي جدا ممكن تنقلي حاجتك دي كلها لمكان تاني. مش عارف، قول لنا رايك برضه في التعليقات، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس وتدوس لايك لو الفيديو عجبك.